السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم كلكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده هعمل معاكم بقى وصفة من وصفات المناعة، واللي ما يعرفش وصفات المناعة يرجع لقائمة المناعة والعلاج بالمنتجات الطبيعية لكل داء دواء. النهارده بقى انا قمت كده انا ورؤية لقيت بنتي عمالة تكح، وانا صوتي مغلق، فقررت ان انا اعمل لها وصفة كده من وصفات المناعة الحلوة اللي بتجيب نتيجة. وصفة من وصفاتنا كده الجميلة. معايا هنا عشبة الروزماري، حاجة كده رائعة جدا جدا في التهاب الشعب الهوائية. انتوا هتلاقوني بركز معاكم في المنتجات اللي بتساعد على التهاب الشعب الهوائية، الكحة، البرد. لاني انا اصلا بنتي بتعاني من حساسية الصدر، وعندها يعني بعض تليفات كده. فطبعا على طول معاها بالمنتجات الطبيعية، هي اللي جابت معايا نتيجة جدا. انا عايزة اقول لكم انها يا عيني جسمها اتهرى ادوية، لدرجة ان حصل لها نقص في الخلايا المناعية من كتر الادوية اللي بتاخدها. فقررت ان انا اركن الادوية كلها على جنب واجرب الوصفات اللي بعملها معاكم، وصفات المناعة، وفعلا جابت معايا نتيجة رائعة. وبنتي الحمد لله رب العالمين يعني كل فين وفين بقت تكح. هنا هبدأ معاكم الوصفة بقى. هنجيب الروزميري زي ما احنا شايفين كده، احنا بنجيبه من عند العطار، بيجي من عند العطار فريش. انا بقطفه زي الزعتر كده واحطه في طبق واسيبه بقى في المطبخ ينشف مع نفسه وبراحته. انا بجيب زي كنكه او براد شاي اي حاجه، واقوم ماسكه الروزميري حطاه، ومعاه بشر جنزبيل. الجنزبيل رائع وكله فيتامين سي بصراحه. ما استغناش عنه لا في توابلي ولا في اي حاجه بعملها او اي وصفه بعملها من وصفات المناعه. على طول لازم احط جنزبيل اذا كان بودر او فريش، بس طبعا انا بفضل الفريش. حلو قوي للصداع على فكرة. الصداع يا جماعة الوصفة دي رائعة للصداع. لو مشروب الروزماري مع بشر الجنزبيل على النار نغليهم كده، حلو قوي، بيعملك كده تسكين للصداع واسترخاء. ده غير ان هو رائع لعسر الهضم وانتفاخ البطن. جربوه في عسر الهضم وانتفاخ البطن، اكثر من رائع. طبعا انا عاملاها دلوقتي وصفة اساسية علشان انا قمت لقيت نفسي صوتي مغلق، وبنتي كمان لقيتها بتكح، فقمت قلت لا بقى ما بديهاش، نلحق الموضوع قبل ما يتفاقم. وعملت لها مغلي، عملت كوبايتين كده محترمين زي اللي انتوا شايفينهم. عملت ليا كوبايه وليها كوبايه. حلوه قوي كمان في مغص البوريوت، وبتسهل سلاسه نزولها. جربوها، احسن من القرفه والجنزبيل. في مغص البوريوت بتنزلها بسلاسة وبتضيع مغصها نهائيا في وقت قصير جدا. الجنزبيل كمان ارجع اقول ان هو مليان فيتامين سي. انا بحطه على توابلي وبحطه في اي حاجة مشروب للمناعة، اذا كان زعتر، اذا كان عصير بصل مثلا، اي حاجة. انا بصراحة ما بستغناش عنه، على طول بيخلص اجيب غيره. الوصفة دي رائعة جدا لالتهاب الشعب الهوائية، جميلة قوي. انا بصراحة يعني بلحق ولادي من اول كحة. انا هنا هو عامله كوبايه الرقيه هتشربها بقى دلوقتي، وعامله كمان كوبايه ليا، وقلت ان شاء الله باذن الله نشربها كده وربنا يسترها باذن الله. على فكره الوصفات ديت لو احنا نلحق نفسنا على طول، اول ما نحس مثلا بحرقان في زورنا، كحه بسيطه في صدرنا، حاجه كده مش طبيعيه حاسين بيها، نجري على طول نعمل وصفات المناعه. وان شاء الله اكون فدتكم، وسلام عليكم.